الرحمة والتلويث ونتفكان صغور بابهنا ربي أكو سيدنا عيسى المسيح. هكذا غندي زويل تاكين نكمل كويني دنيا كان غفاضاس سيدنا عيسى المسيح كواسي في الأردن. أكيد تزرعم ذي زويل تيزرين مسلايد يعني أشغار المسيح إكس وغزوس كواسي في الأردن ومكان ني غندا إقلا ونزرو في تواغز داغني سوفوس ان يحيى غطاس داغن تيكتاكين نكمل ذوك سالويا كين غدي كوين ماركوس تيكاد نغار صدرت تيس 9 ألما تيس 11 يا توجور بالمي شابيتر زكوساني سيدنا عيسى يساد سيت الدرس نظرات غار ثمورث الجليلية يسغصيت يحيى ذكواسي في الأردن أكن إدفاع ذكوامان يولا إهنوان الدين الروح قدسان يصبد فلاس الصفان تسفيرت يوث نتاغوش ثكاد سكيني ثقارد تناد كتش ذمين عزيزا ذيك إثل إقلا الفرحيو كاثاشي وين كان أسنا نغار أمام الإنجيل مرقس نا يوحنا نا لوقا نتسماجيني داكا لكن ثوكت نلغاشي إقلان دينا يزمال لان الغاشي دارن دينا لمعنا أنغار أضريس لكن ديسفقنا راه لكن إيقادي قلان دينا سلان الصوص ولان إهنوان الدين ولان الصوص تيتفيرتين دي صوبنا غف سيدنا عيسى لمعنا أضريس يقارد أكن كان إدي فاغ سقوامان إيوالا إهنوان الدين إدي قال لكن ولان إهنوان الدين لمعنا سيدنا عيسى إيوالا إهنوان الدين أشتاي كان قالت الشيوين لكن أسنا الغار أول نسيدي ربي أنفكتمو غلينا مليح غاف ثيرا غيقسن دايني تقار ماشي دايني نتخميم غاف ثيرا لمعنى غتيرا غدينين دا شو يتقار أمين لكن فغي غاد فهما فغي غاد نادي غاد فهما دا شو إوا شو يدي الدين كان يهنوان سكيني إوا شو صوت نسيدي ربي يشهد غاف سيدنا عيسى المسيح إوا شو داغن تيتفيرتين دي صوبن غاف سيدنا عيسى المسيح يدرس فلاس إوا شو الروح يقدسن يدي صوب غاف سيدنا عيسى المسيح غا ساكن سيدنا عيسى المسيح يساها كان الروح يقدسن امين دايني عرضا دايني يجانا نادي غدي ثالي تقفورث دي يعني تيمسيسي تقفورث إقلان يكتبن الأنبياء سيزيك خاطرني أصلا الغار تيران يقسن تيمسيسي تقفورث ناغ تيكتافيني تكتبن يمشيرن ناغ الأنبياء تفقين نتد حضرنتد ستوغت ناغ سواطاس غاف سيدنا عيسى المسيح لكن تزرى ما يتمثل أوك تيران إقلان دي تكتاف تيقسن تمسلين تضاف المسيح أكو الشغلينس يخدم غافو ميداي أو كتمنى كتينس غافن شتاقي نوزاغ لكن وفيغ داكن أهل الويسين يتمسلايد غافن شتاقي داينا كون دعرضا غتغرما كودير أهل الويسين تصدر تسبعة فوالا تسبعة جو أدغرس فرانسيس Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, tu es mon fils, aujourd'hui j'ai fait de toi mon enfant. أكنا الزرمايات مثلا أضري ساكين يتوكتب يكتبيت داود 10 القرون أقبل سيدنا عيسى المسيح معناه لا يوصل الفضنا وتم قرون غافن شتاكي أشي المعنى لكن قد زرمايات مثلا في سماتي لكن ديك سمار الماس نغدي ثالث نتا قبورس لكن أسنا يغال وقليد سنا انترونيزا سنا يغال ومثلا دا قليد إمارنيا أمان قلا ميزوبوتامي يتوغال ذاكن أقليدني تسمى ميس نسيد ربي يعني إلا أدوبتي وين قلنا لك ذميس نربي ترمي يغال دا قليد يغال ذميس نربي نشتاقي دعني نتسافيت ذي ثيران يقسن أمان داغني غالوة إسرائيل فنشتي دينا وسيدي ربي دون 2 سامويل 7 تصدرتي 14 هنا يكون نكيني أدي ليغ ذفافاس نتا غادي ليغ ذمي أشتاقي نهضرد سيدي ربي يداود ميسينا ذاك كذفالك الدريان درياك شتلاك
إلفدا ويرنو وين لا تصاوض كني هذه اللي غفافاس نتا هذه اللي ذمي يعني دي ثالثني لكن ما يغال ومدان ذاك اللي غاف افغتود لكن اكلي ثني تسمى اميس انسيدي ربي غاف نشتاقينا اهلي لا كويسين يتفقينا غاد الطاس من الحوايج غاف وكلي ذاكي لكن ذميس انسيدي ربي ايوا شد لنا نشتا قد زرمية مهنة سماتين لكن تاقل ذا نداود دي ثالثني لكن تاقل ذا نسيدي ربي يبغى هذا يغال ذاك اللي ذا فات اسرائيل ماشي كي يبغى الشاول هذا يغال ماشي اكني تبغى يقدوزن الجناس هذه اليوم يقليدن اغلب وجود نسلا معنا سيدي ربي يبغى هذه ذاك اللي غافات اسرائيل امين شي نزمر ادناهم دغني دس داريناكي لكن نزرع دي توجور دايما دي 2 سامويل 7 لكن سيدي ربي يوعداس داوود لكن داريينس إزورانينس لكن ولد في النار لكن لا ديسوندونسينس تحكم الفدا اشتاقي دايني نكمالن سيدنا عيسى المسيح اشكو سيدنا عيسى المسيح إلا كان زوران داوود غافنشتاقي سيدنا عيسى المسيح يسن كمال الوعود يخدم سيدي ربي داوود مسينا ذاك ثقل داينك ولد في النار غافنشتا سنانطيل دي ثيراني قسن اشتاقي دايني تفقينا مدينة كنصوتني ينوان يناك دواقي ذمي عزيزا زكيسك للفرحي فغادي يني دواقي ذاك اللي ني ادوار سيزيك داوود لكن تاقل ذاو ولد في النار امين فغاد كملا بلا العريض دارني غاد نكمل نجافي دي ثيراني قسن اشتاقي كنا ويغتي تاقي كتافت نتخلقيت احليش وسنين 20 تصدرت ثم زوالت أدريساكي تمسلايد غف إبراهيم ميز دينا سيدي ربي غتساوي ميك غا ليكولين غا خالتي مني موريا يوكنا يتفكر ميك ذا سفل أشادناكم مكوان نشتاقي أصلا غا أدريس قرايك prends moi ton fils unique أمشي لكن تزرع ما يتمهنا تسماتين لكن أبراهام يسعى يكان ميس إسماعيل لكن إسماعيل مقال يسين لكن يسعد إسحاق لا معنى سيدي ربي غنياس يتفكر ميك أوحيد يعني سيدي ربي غلط ويزري والد لكن يسعى ميسنا لا معنى خاطئ إيواشو أشكو سيدي ربي ذيك خميمنيس ذيك غواسينس ناق ذي البلوينس لكن يسعى يونس وين يسعى يون لغواس لكن هذه لي ومسلك ذيك زورانا كيان إسحاق يعني السلاك يتكد إسحاق عفاش تاقي مقارن ميس الوعد ميس لا بروميس امين الناس فكيد وين كان متحملط que tu aimes dit lui dit Dieu et va au pays de Moria يعني اشتاقي إن سيدي ربي يضرب فازدي إبراهيم هذي فكر ميسنا كان يحمل وين كان عزيزنا كان فلاس وين كان يتراجعوا وكان 25 سنة ذاك كان أسيدي فكر ربي داس لاش هاد نفهم زكوان نشتاقي لكن سيدي ربي يناس فكيد وين كان عزيز نفلاش أدنى فغار تاقرا لكن سيدي ربي يدينو فان غاف وسفلنا كنا ادي تونفكن لكن سيدي ربي يدي كان السلاك لا يوصل تنقيت تكون دار دهنون غير غرس اني كاويت غير خالتي ني نموريا لكن زرا زريس لكن ابراهام الحان وكان 3 وسان يكويت غير خالتي نموريا ني مد قدار دينا يبغى الف اسفل ابراهيم اشتاقي دعني تغالتينا كي موريا دايرين نتاف داغن اي مثلا دو كرونيك 3 لكن يسفهم لكن تغالتينا كي موريا لكن ديولو شالي يعني عندي كيفا كان سيدي ربي غادي يفك ابراهيم مثل اسفل دينا اثلا يروشاليم داغني دينا نتاف داغن سيدي ربي يفكنا ديمانيس داود دينا داغني يفكا سيدنا عيسى إيمانيس داسفل عفاش تا يتمثل أسنان غار تيران قصني تفكينا لكن عندي كيفا كان إبراهيم هادي يفك ميس داسفل دينا يفكا سيدي ربي ميس وحيد داسفل في الدماغ غا في الدماغ
غافنش تاقيا سيدي ربي سيزيك يهقى أغواسينس يهقى كلش يوكن ذاك نادي فك المسيح ذاك نغار تيراني قصن لكن ربي غنايك كان حمن ربي الدنيا ميدي فكا أمي سوحيد سكرا وين يومن يس ولي تمتثرا لمعنى هذه ساعة ثودار سندايم غافنش تا الصوص النية يدي لان سكينوان وين تقراك ذواكين إذا مين عزيزا يغاكيني ذواكين إذا مين يبغي غاد فكا دسفل فلاك في الليل غافنش تاقيا ربي هذيك غواسينس ديال الحمالاينس يهجا كلش يوكن أغيسليك سيد نوفاتنا أمين ناشيون ونزمر أنغرداني دي ثيران قصن تيكتاكا كلا ويا تنقوتي سلاتا غير كتاف إشعيا أحريش سنين أربعين ماشي ديقا. Voici mon serviteur que je soutiens, celui que j'ai choisi, qui fait toute ma joie. Je lui donnerai mon esprit, il établira le droit pour tous les peuples. لكن يعني ربي هادي السالي غادي سفكان يونوكا وقال أقداش يانو ذاك سيدي ربي يفكاس السوتيانس ذاك سيدي ربي إلا كودس مكتي دايات مثلا تسماتين يسماكي نقداش يتنفك وطاس نيمدانا وطاس نقداش سيدي ربي دي تالي تقفوز تخميم في موسى قلان دا قداش نسيدي ربي يدعني داود دا قداش نسيدي ربي إنك وينك اختار et celui qui fait toute ma joie صافراني تسقط شوال راسا يعني اكيير اولا كي راسا تسقطش كواطاس الحوايج نغاطاس نزمات نفهم سوطاس المعنى كراسن لكن وين كني قبله يعني غصنا يفكوا عفراني اسفل غير سيدي ربي يعني زويني راسا كي اكيي كي اغري على ترن وين كني قبل سيدي ربي يتسقطش داغني ذي كتاف نيوف لكن دوينا الحاجة ني نغتغاوسا ني كساعة لكن يقلا الفرح يعني وينا يقفلا وينا يقلا الفرح غافنش تاكي وتمكارا دارا اولا كين زمات نسقدش كواطاس لي كونتكست غافنش تاكي عيني دينا سيدي ربي الصوص ني غادي دينا سيدنا عيسى واكي ذمي عزيزين زكس يقلا الفرحي تواكي انت فيتي قداش ني كيفا سيدي ربي ادي شكا سيتالي تقبور سيمي اشعيا يعني اختار غينو قداش ديكيس يقلا الفرح ويانو اسفكا جو لي دونغي مون اسبري انزر داغني دي تالي تقبور لكن انيوا يكتاك سيدي ربي اروحي ناس نتفد اما الى روا يكليذن اما داغني الى انفيا نغيمشيرن غافاش تاكي سيدي ربي إلا كوسن زنتا غيتنس الحاون زنتا غيتني توليهن زنتا إدي تاكن إما الفغيم كيما وننسى نتا يتوليهن كدوز على حساب الفغيم سيدي ربي يعني أكلي داكي يعني أمذنا كينا أقداش كي زوينا أيلحون على حساب الفغيم سيدي ربي أضريس يتكمل هناك لكن زوينا هادي سلسون لهنا لكن الحكميناس نعطيك دايناس تين لهنا نعطين الشعلوم تين لهنا غافيك تمخلف غاف يكدوزن قاعدان سيدونيت امين لكن اقداش قالت مهنه تسماتين انت فيت اشعياء 49 اشعياء 53 زوينا كان ايلين اسرائيل زكم كان اسرائيل اشكو كنا زربيات مثلا اسرائيل زنتينا ذاك دوز نين فغينا لكن ادي عفض ربي اشكو وليس زوين قرن عفاش تاقي سيدي ربي يوعد وكدوز ناس لكن اديش كاع يون نوغليد لان ذاك داين سؤول في النار زوينا يلين ذاك رسان او امان سيدي ربي امان ذو كدوز ايمي ذاك اللي ديك لا ايمي داغني ذنفين قلا ذوينا دي تاكن الوصيات نسيدي ربي ذوينا غير سلماتن عفاينانا اول نسيدي ربي
غافنش تاكي تاكل ذا نوغلي ذاكي وين دي في كل مش فوت ستايف راني لو جوجمون اما في كدود يسيا كان اما في كدود ندوني ثمره يعني القضيش نوغلي ذاكي هذه اللي كان ماشي كان غاف كدود نادي اسرائيل معنا يكدود ندوني ثمره ويا نو هذه اللي نتفات يدوني ثمره اذا السلاك يدوني ثمره أقداش كي يتسمى داغني أقداش العتاب أشكون سلموت ينس يقيد أطاس لي مثلا غال السلاك لي نومبرو ثوكوت لي مثلا أما أير ديما نسن كمثانا كي قداش كي أذو غالان ذي حقيا إمي سيدي ربي تحتاجين يعفى يسن ذنوبات نسن لكن ذنوبات نسن أثني ذكار غير واندا سيدي ربي ولي طلع يرى غادي أثني ذكار غير البحر القاين ذاكين أذغرقان ربي ودي تلاورا تمغليس غير غرسن لكن سيدي ربي هي ثمث سماتين ذوينا إذا يقدشن غف دمنا ذوينا كان إيمانيس تسفل إيمان ينكوني إيمان الحمالة سمقون سيدنا المسيح يقراك ساغ تزمارت زن كيف كنتو ذاتينو سيماني ونكاتي ديال نداغو زرام داغانا يتمثل الناد لكن إبراهيم يبغى غادي في كميس دسفل غار تغالتيني نموريا يقلان يورشليم ني يتمثلن ثمدينتني لهنا يعني يورشليم معناه ثمدينت لهنا سيدنا عيسى المسيح ذويني غادي فكان لهنا نكوني أكو سيدي ربي إيمين الله يكان ذا عداون سيدي ربي يعني المسيح يمصلح كد سيدي ربي ميقف كغيمان يستسفل غافو ميداك غافاش تاقي يكفى ثمسالت نزنوف غافيوث نتيكلت غافاش تاقي يتمثل داغان ربي يفكايا غدا روحي ناس يفكايا تورا لهنا ذاكين يتروح غاف تخلقيت مرة غافاش تاقي نغالا كيس تخلقيت ثمينوس المسيح هي تمهنا تسمتين زوينا يكف كان يمانيس دسفل زنتان يكف كان يمانيس دسفل سلفغينس ولا شنو تحت من لا معنى تحت ميتيوس الحاجة أنا قال الحملينس أمين سلام غدا كنت قمد سوغوت الفايدة ذي زويل تاقيا كوني غار زويل دي دون ربك نبارك